لكل المؤسسات الممنية، القوات المساعدة، الدرك الملكي، القوات المسلحة الملكية، كل المتعاونين، الهلال الأحمر. هذه هي الجثة مشاهدينا الكرام، قد وصلوا إليها هنا وحصلوا على جثتين على متن هذا الوادي، في انتظار البحث عن المفقودين الآخرون إن شاء الله بحول الله. سلامات للجميع، لا إله إلا الله. هذا هو الوضع مشاهدينا الكرام، ننقله لكم مباشرة من هنا من المنطقة الحدودية بين المغرب والجزائر، تقريبا مسافة 30 كيلومتر وما يزيد. الله. قسما بالله نقنع الدين صافي، هاي تشهد بنادم صافي صافي نقنع الدين ولكن ربي تبارك وتعالى يبقى غير الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تيوينا خص السبيطار، الا كان السبيطار كديونا خص الخيرية لاباس الحمد لله كاين عبد الله يا ما الا عدد نبني اللي مدينا قدام لان عدد موتنا غير الزرع نغير غنشبر الكنيهات نرتسنا كتقرد غيرنا ولكن شي ديما كتسكرتي بنادم الله العظيم. هي اوكي الحمد لله رب العالمين على كل حال. اي اللي غداك القندرطه نطاطا صافي حتى الاخرانية نزلت البراج نطاطا حتى الاخرانية كسرت الشمس طاطا اسيف ولي يسعن غوانا يقل حاله من الداك يا الله ينجي. اي غادي خصو يغير ديال اللي واسيف النار ثاني غاسمور زاغ الجاج الكار غادي خصو فلا تابعني نكران الدراري غادي نتاني سوفلا نقول في الفلان الكار كان نتيلو الساعة يعني ملي كطني غير الكار يميل صافي مضويان الدري زواري يمضي مسكين يمضو كان يتسوطا البلاصة وين اللي غير السوطا الكار مضو حتى كي يقدر ربي بعدا شبر غادي انت اللي نواسيف غادي انت اللي مدينة السنغال اللي قداسي مضوخ شبر غيسن يتابعين حمله من اللي تابعين عبد الله كان الدري حتى نتني كلشي شكون صافي غير اغلس كان ساعتين المكانة ولكن يحاول كان واسي في زايد الدري غير كتواسي في غدارهم بكا صافي او ساعتين ما يقنع بنادم وما نكذبش عليك هو اللي تيقول الحمد لله ارجع غيتنقص واسي اللي غينقص شوية لما غير اللي غنو كيصدر كراني فرغان نكس السنطه مع 8 الناس نقامه نكس السنطه ندور زور صافي ري يلوح نوري نصبر دا غير ميك نكس السنطه اللي غنو كيسوس كاين ماكله اللي غاتي بيد لا مخزن غوس كاين بيد غوس كاين اللي ما زرنا كاين الله القسم.